السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي فتحي حسان وقناة فتحي حسان، تبارك الله عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير والحمد لله والشكر لله. كي جاكم الكينتي اليوم؟ كي جاكم التحليل؟ واش كانت الأمور هي هاديك؟ واش فدناكم شي شوية؟ كنظن أن الأمور كانت مزيانة، وخصوصا لابواط نوار. لابواط نوار اليوم كانت جد ممتازة، يعني عطات التروى والديس والويت والكنز، كانت جد ممتازة، يعني او توب 100%. لا ديرنيير مينيت التروى جات دوزيام، وواحد من لي شوفو دو سيبليمون 7 جا تروازيام. يعني كانتي كان مجموع غير هنايا، دازت الامور بخير وعلى خير. الاخوان اللي توشاو شويه لا كاس مزيان كنقول لهم بالصحه والراحه. غادي ننتقلوا ان شاء الله مع الاخوان المتتبعين ديالنا الكينتي ديال غدا، اللي غادي يكون في لو 12 7 20 رينيون 1 كورس 4 بلا هانديكاب ديفيزي باردون تخلطوا ليا الوراق. دونك قلنا له كينتي ديال لو 13 7 2020 اللي غادي يكون في 5 لود، ريونيون 1 كورس 5 بلا هانديكاب ديفيزي 2500 متر، غازون كورد ا غوش، تيران غيكون اونتر بون اي بون سوبل. كاينين 15 بارطون. الديبار غادي يكون ان شاء الله مع الوحدة القسمين بالتوقيت ديالنا ديال المغرب الحبيب. الكورسة غادا تكون يعني ماشي من داك كما كنقولوا حنايا السهل الممتنع. عندها لانديس ويت، يعني مرتفع شي شويه لانديس ديالها، سيتادير لانديس ويت راه كتعطينا تقريبا طري ديفيسيل، غير هي كما كنقولوا السهل الممتنع. دونك غادي نحاولوا ان شاء الله نديشيفريوها بالطريقه ديالنا، ونتمنوا اننا نكونوا عند حسن ظنكم ان شاء الله، ونفيدوكم في لي جو ديالكم. دونك قبل ما ندوزو للتحليل ديالي، شوفوا كنود ان اتقدم بالشكر لكاع الناس اللي كيحبونا واللي كيدعمونا واللي كيدعموا القناه، كنقول لهم شكرا بزاف، سواء خوتي المغاربه داخل او خارج ارض الوطن، et les parieurs du monde qui nous encouragent et qui assistent à nos vidéos. On les remercierons Inch'Allah. وكنشكر كذلك المتتبعين ديال القناة اللي ما مشاركينش معنا وكيشوفوا القناة ديالنا، كنقول لهم شكرا بزاف، وشي نهارين ان شاء الله يباركوا على زر الاشتراك ويفعلوا الجرس. كنشكر الاخوان اللي تزادوا معنا اجدادين في القناه هذا الاسبوع هذا، كنقول لهم مرحبا بكم في قناه فتحي حسان تير، في قناه الجميع، قناه الاصدقاء. مرحبا بكم مره اخرى وسط اصدقائكم وخوتكم. اذا غادي ندوزو للتحليل ديالنا، وغادي نبداو بالرقم 2. هذا هونغر عنده 5 ديال السنوات، تري ريغيلي في لو سابل اي لو غازون. هذا مزيان في لو سابل اي لو غازون افيك اون بون ريوسيت، يعني مزيان
بالنسبة للغازون لو صابل عنده فيهم اون بون ريوسيت. هاد العود هذا كتعجبو سان كلود، il aime سان كلود، عنده اون بون فالور 40.5، يعني ما عندوش معاه مشكل، واخا عالية شوية راه بالنسبة ليه هو اون بون فالور. عنده شوية ديال لو بوا زايد بالنسبة للوجوك، مي كنظن سي با غراف، كنظن انه غادي يتحملو. المشكل اللي عنده هو داك لو نيميرو 15 في ليسطال. كنتمنى انه يتعامل معاه مزيان، وخصوصا ركب عليه بودو، وكنظن انه غادي يتعامل مع هاد لو نيميرو في ليسطال وغادي يكون في لاريفي ان شاء الله. دونك غادي نحطوه بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 3. هاد رقم 3 هونغر عنده 5 ديال السنوات. لا ميوزيك ديالو يعني طالعه هابطه كما كنقول لكم دائما بحال سنان المنشار. حتى هو كيدير الصابل والغازون. وديجا دار لو غازونيت في التيران هذا، وعنده فيه اون بون ريوسيت، مي اونتر لي ديستانس 2000 و 2400، يعني ماشي في 2500. اول مره غيدير فيه 2500 بالنسبه للغازون. عنده ان بون نيميرو دون لي ستال رقم 7. لا فالور ديالو مقبوله 38 اكسبتابل. لو بوا ديالو شي شويه مهزوز، مي سي با ان بروبليم. دونك هاد لو 3 اتونسيون راه il peut créer une surprise ويكون parmi les 5 ان شاء الله، وكنتمناو. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون منافس اخر اللي هو الرقم 4. هاد لو نيميرو 4 فيميل عندها 6 ديال السنوات، نانا هادي. هاد العودة هادي ستون جيمون دي كينتي، يعني دايرة لي كينتي بزاف وبراف يعني على دراعها. عندها اون بون فالور 37.5. حتى هي عندها شويه ديال لو بوا بالنسبه لو جوك، مي كنظن انها تقدر تحملو. دارت هاد الباركور جوج د المرات، جابت منه وحده، سيتادير ان سير دو سير سو باركور. عندها ان بون نيميرو في ليسطال رقم 8، غتخرج الوسط. دونك كنظن مكاينش شي عائق عندها اللي غادا باش ما تجيش الا دارت لا كورس عاوتاني كما كيدورو بعض الكورسات. دونك هاد الكات هادي راه زوينه وخصها تكون دون لي 5 ان شاء الله، وكنتمناو ذلك. دونك اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 6. هاد الرقم 6 هونغر عنده 6 سنوات، ريغولي على العموم، ريغولي دون لونسومبل. مرة وحدة دار هاد التيران 2400، جا 5 في 2018. عنده ان بون نيميرو 2 في ليسطال، مي عنده اون بيناليتي ديال 2 كيلو 11 على لو سيكسي اللي دار الاخر. ربح اللي ربح الاخر، ضربو الهونديكابور بواحد 2 كيلو ونص. دونك كنظن باقي عندو لا مارج رغم هاد 2 كيلو ونص، سيرتو الى سيبورتاها راه il peut باش يكون دون لي 5. دونك غادي نحتفظو به بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا، لان هاد 6 زوين الا جا يقدر يخلص شويه. غادي ندوزو لان نوتر كونكيرون اللي هو الويت. هذا هونغر عنده 7 سنوات، ني با ريغوليي
في لا ميوزيك ديالو طالعة هابطة. دار هاد الباركور مرة وحدة جابو ان سور سو باركور. عندو ان بون نيميرو دون لي ستال 3. عندو ان بون بوا بالنسبة للوجوك. attention à ce 8 rap, il peut créer une belle surprise في l'arrivée. J'ai dit il peut créer une belle surprise في l'arrivée. غادي نحتفظو به pour une place في la sélection ديالنا. غادي ننتقلو لأن نوتر كونكيرون اللي هو الرقم 10. هادي حتى هي نانا لو 10 سي اون فوميل عندها 7 سنوات. اكسبيريمونتي في لي كينتي. هاد الرقم 10 بحالها بحال الكات. درت هاد الباركور 3 د المرات، جبت منه 2، يعني 2 sur 3 sur ce parcours. عندها une bonne valeur، عندها un bon poids. لو بتي بيمول اللي عندها هو لو 11 sur les stalles. يعني إلا دارت اون بون كورس وشدات مع لي شوفو دو تيط من الديبار وبقات هذا، راه تقدر تكون دون لي 5 وعلاش لا في لا كومبينيزون بلاسي. دونك غادي نحتفظو بها بور اون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله. غادي ننتقلو لان نوتر كونكيرون ميزامي اللي هو لو نيميرو 12. هذا هونغر عنده 8 8 سنوات. دار 1/1 سير سو باركور، يعني دار هاد الباركور مرة وحدة جابو. عندو اون بون فالور 33. عندو ان بون بوا، بون نيميرو دون لي ستال الرقم 4. دونك اتونسيون ا سو 12. إلا دارت الكورسة مزيانة راه يقدر يكون في لاريفي ويدير اون بيل سوربريز. دونك انا غنغامر بهاد لو 12 وغادي ندخلو لا سيليكسيون ان شاء الله. الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا ديال لي شوفو مي باختصار، لان غادي تلقاو دي زوتر شوفو سوا في لي سوربريز سوا في لا سيليكسيون. حنا حطيناهم بلا ما نضيعوا الوقت ونهضروا عليهم بزاف. غادي ندوزو دابا ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ديال غدا. نشوفو ديك لا بواط نوار ديال اليوم. عطات 3 و10 و8 و15، جاوبتهم ب4 كما كتشوفو هنايا. هادي الكينتي ديال لو 12 لا ديرنيير مينيت، و سيبريمون واحد منهم. لاريفي كانت هي هادي. الويت و الكنز كانو كزيكو، كاتريام بجوج بيهم و سانكيام بجوج بيهم. الكات جا سيزيام. هادي كانت شوية البركة. كان اوردر ديال التيرسي و ديزوردر ديال الكينتي و لي بونيس. تبارك الله، احسن من والو. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا ديال الكينتي ديال غدا، واللي غادا تكون كالاتي. درو الوراق كيتخربق كلشي.
دونك ان شاء الله pour les 8 numéros de la chaîne Fatiha Ceinture في دي كينتي دو 13/7/2020 اللي غادي تكون في 5 كلو 102 4 6 8 10 12 3 et 9. أعيد 2 4 6 8 10 12 3 et 9. هادو بلاصيوهم يعني بالطريقة ديالكم نتوما، تخليهمش هكاك. كنظن غتكون بريوريتي تما شي على شي، مي بنادم كما كنقول لكم ولا بنادم يدير دي باز ولا. دونك الارقام الثمانية اللي قناة فاتحة سانتير في الخاصة بالكينتي ديال 13/27 هم 2 4 6 8 10 12 3 9. أعيد 2 4 6 8 10 12 3 9. بالنسبة لي سيربريز عندنا الان و السانك. بالنسبة لي سيربريز عندنا الواحد وعندنا الخمسة. هذاك الواحد عنده اون بوناليتي ديال 4 كيلو، عنده لو توب ويت. ما زعمتش باش غادي ندخلو لا سيليكسيون، ما يقدر يدير اون سيربريز ويكون 5 ولا 4 ولا لا ساعدو الحظ، علاش لا. كذلك داك لو 5 الاخوان اللي غيديروا اون باز يلوحو داك 14 اللور يرشوه ب 240 ديالو زايده ناقصه. بنادم لاعب وخاسر خاسر. دونك الى هنا خوتي خواتاتي نكونوا قد انتهينا من التحليل ديالنا ومن السيليكسيون. بالنسبه لابواط نوار وما يتباعها غتكون عندكم غدا ان شاء الله. نتمنى ان تكون يعني في وقت مناسب، وغنحاولوا ان شاء الله ما امكن لان متوفرينش عندنا دابا. دونك غدا ان شاء الله وبحوله نحاولوا ما امكن، واخا غير في 2 مينيت ندوزو لكم ما تبقى، او الا كانت شي مفاجاه ان شاء الله في الكورسه. الى هنا خوتي خواتاتي كنقول لكم تبارك الله عليكم وليله سعيده وتصبحوا على خير. وما تنسوش دعوتكم لاخوكم فتحي حسن، ونتمنوا اننا نكونوا خفافين الظل على قلوبكم. والله يوفقكم والله يجيبها سمينه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، والى اللقاء.